هانتوما وهانتوما شوفوا باش تعرفوا السكسو فار غادي تقيسوه من هاد البلايص كلهم، يكون طالع منهم الباق ويكونوا سخونين، ها عرفوه صافي. هذه التفويره الاولى هذه، ها انتم التفويره الاولى، ويجيب لكم الله راه. ها شوفوا كيف مطلوق، شوفوا انت غير ديري. شوفوا الغسله اللي غسلته ودهنته بالزيت والملحه، ودابا غادي نبقى نرش عليه الماء. راه كيجي زوين وطايب وما كيضر لا في المصران ولا حتى في شي حاجة. هانتوما ها هي البنات، راه ما درتش ملي درت العطريه تا ساليت عاد تفكرت الكروية. ديروا الكروية في سكسو باش ما ينفخكمش الجلوتين، الكروية مخيرة للجلوتين باش ما يتنفخش الواحد. حنا دابا كنخافوا على هذا، حنا انا دايرة الاحتياط ديالي، انا ما كناكلش الطحين بزاف صراحة. ها شوفوا شحال الماء اللي درت، شفتوا الرشه. وغادي دابا نبقى نديرو بحال هكايا، نحرك نحرك نحرك، وهو كيبرد وهو كيشرب. دابا حتى يشرب داك الماء عاد صافي شرب. انا مزروبه. ها صافي شرب دابا. ودابا عرفتوا شنو غادي ندير؟ غادي نديرو في الكسكاس، غادي ندير بعدا الخضرة وغنخلي الكميله تتغلى وعاد نهزو ونديرو في الكسكاس. وانتم دابا انا غادي نمشي ندير.